والفقصه مع هذا المنتخب المغربي ولا l'avocat. واش بهذا الشيء هو اللي نديو كاس افريقيا؟ والله ما كذبتي يا ولدي يا حموصه، هذا المنتخب هذا صافي الا دينا به حتى كاس المرا ما قالها حد لحد. الماتش ديال تونس نقولوا كان شوية قاصح، واخا الاداء ما عجبناش ما انتقدناهمش بزاف، ولكن الماتش ضد البنين فرقه سهلة، وهذا الاداء كارثي واللعابه ميتين، واناحي بحال ما عمرو قاس كره، باقي شاد غير داك التصريح ديال انريكي هو باش خدام، ما يمكنش. إيه اقوى فريق في افريقيا، اقوى فريق في افريقيا كيلعب وسط دفاعي بحال الياميق. خويا الياميق بالرجوله واش كت inspirer من النصيري؟ دوك les passes اخويا، واش داك الدفاع، واش ديك الترا عندك تما؟ عندك الزهر والله الا عندك الزهر. اما طيح في شي مهاجم النيت والله يا وليدي تيقلب لك الايام، والله تيدير لك الفتق. وهذا الشيء بزاف اخويا والله الا فقصونا. ولكن واخا هكاك عجبني البيت ديال الكعبي بزاف الصراحه، الكعبي ماركا بيت واعر، واخا الفنان ماشي هو الكعبي، الفنان هو ادم مسينا، كنا انتقدنا بزاف الله يسمح لنا منه، ولكن هاد جوج ماتشات بينا باللي هو لاعب واعر ويستاهل يكون في المنتخب، وان شاء الله هو واحد من المفاتيح اللي غادي يجيبوا لنا كاس افريقيا. بيني وبينك خالي هاد المفاتيح اللي كتقول لي بحال ماسينا، حكيمي، دياز، المهم واللائحه طويلة، نقدر نتفق معاك نجيبوهم كاس افريقيا كون كان عندنا واحد السيد اللي كيعرف يخدم بالمفاتيح. للاسف عندنا واحد الميكانيك كيخدم بلا مفاتيح، كيخدم بشي حاجة اخرى من غير المفاتيح، تيزير ال crampon بيدو ولا ما نعرف، كيتلقاهم كيقول لهم انتم خدموا، بحال شي واحد عنده المفاتيح وكيلوحهم في l'atelier تيقول لهم خدموا. واش كتهضر حموص على حفيان الراس؟ اي يا وليدي والله ما كذبتي في هادي. هذاك الركراكي فقصنا فيها مؤخرا، تيدخل لعابه داكشي اللي كتعرفوا ديروه، هادشي اللي تيخسر عليهم. بغينا نشوفوا tactique، بغينا نقولوا المدرب واعر تيفكر كيستغل، ما يمكنش الصراحة في كاس افريقيا بهاد العقلية هادي غتيبان لي ما غادي نديرو والو. السي الركراكي ها شو كيدير، شو كيدير. حنا ما بغيناش نقول لك الركراكي ارحل راك عزيز، ولكن شوف كيدير اخويا. اتفق معك خالي، الركراكي مؤخرا حمض لنا الطرح، وهاد الالتقاءات اللي كيدير عشوائية وبالعاطفه ما خدامناش في كاس افريقيا. نطلبوا من الله يتواجد معنا هو وداك المتعلم ديالو ما عرفتش شنو بن محمود، هو بن محمود، ويدير معنا الجميل ويجيبوا لنا دراري واعرين في المستوى واللي يستاهل شي poste يبقى فيه. وقولوا لنا شنو بان لكم نتوما.